مدينة الأردن. مراكش. هي مش مراكش. ثمانية تسعة. مصر معروفة بموقعها المتميز، وجنبنا جيراننا وحبايبنا دول عربية وأفريقية وأسيوية وكله زي الفل. بس هل يا ترى كل الناس المصريين عارفين عواصم البلاد اللي حوالينا؟ تعالوا نشوف. أنا هسألك ثلاث أسئلة، لو غلطت في سؤال واحد منهم هتختار كارت تنفذ الحكم اللي فيه. أوكي. اتفقنا؟ اتفقنا. ليك في العواصم؟ يعني لحد ما. عاصمة مصر؟ القاهرة. القاهرة. صح؟ القاهرة. شفت جرجر جرجر بداية بسيطة. القاهرة؟ القاهرة. عاصمة مصر القاهرة؟ القاهرة. القاهرة؟ القاهرة. القاهرة. عاصمة الأردن؟ عمان. عمان. عاصمة الأردن؟ الخرطوم. عمان. عمان. عمان دي دولة. عمان. عمان دي دولة. عمان. عمان. عمان دي دولة تانية. عمان هي العاصمة. الأردن. عمان. أردن. الأردن. أه. لا مش الأردن. إيه؟ عمان ويا وسيتي يعني الاثنين هي كونتري اسم سيتي. يعني إيه سيتي؟ ما دي يعني محافظة ولا عاصمة. ما هي أردن مش عارف. مدينة الأردن. طب كان في أغنية مشهورة أردنية بتقول إيه؟ أول حرف. لو يرجع في الزمان ما بخلي ولا مكان. ايوه بقلب عليكي كل عمان. بس ايوه ماشي. انت جاوبت غلط. عاصمه المغرب. خد بالك دي خادعه. دي خادعه. انا عارف خادعه لان في ناس فاكره حاجه مش كازابلانكا. في حاجه هي مش تانية. هي مش كازابلانكا. ما اعرفش بقى. انا مش هجاوبك. مراكش. ايه مراكش؟ مراكش. ايه مراكش؟ سلام. هي مش مراكش. اسمها مراكش مش مراكش. لا. مش كازابلانكا. مراكش. مروكو قصدك؟ المغرب ليه مروكو؟ ايوه مروكو. أردن. الأردن؟ عاش برافو شاطرة جدا ما شاء الله عليك. كازابلانكا. لا. مروكو؟ مروكو دي مروكو دي اسم البلد بس بالإنجليزي. المغرب بس بالإنجليزي. ربط؟ ايه؟ ربط؟ ربط؟ أنت غشيتي غلط. كازابلانكا. لا. ربط. ايه؟ ربط؟ بنت اللعيب صح. خليك. والله صح. استنها مراكش. الرباط. ابن اللعيبة صح. ده انت الوحيد اللي عرفتها صح. عاصمة المغرب الرباط. انت الوحيد اللي عرفتها صح. تعالي كده اسحبي كارت. عاصمة المغرب هي الأردن. الله أكبر علينا. دمشق. غلط؟ صح. ولا غلط؟ صح للأسف هتضطر تسحب معنا كارت. غلط برضو؟ طبعا. اكلي أي حد في الشارع. يلا كلم الكروش. كلم حد من صحابك اطلب منه فلوس. كلم الإكس. أوه على رجل واحدة 20 نقطة. تشوفش. يلا احتفل كأنك في كاس العالم. أنا بحب اللون الأسود. I'll go for this one. غني أغنية. يا سلام دي perfect معايا. مين الكراش دي؟ أنا متجوز يا جدع. إيه؟ أكلم مراتي ده. متجوز؟ ألو أنت live on air. أنا بس بكلمك أقول لك أنا في event startup without borders. Say just hello. I'm just saying عشرين. مش سامع شيء. خلاص شوف باي باي. محتاج استلف 10,000 جنيه النهارده. النهارده؟ اه شو معايا 10. دي حلو. ماشي يلا خد. دي احسن حاجه والله من اللي موجودين. والله احسن حاجه. يلا اخر اغنيه. ما احنا كنا لسه مغنيين اغنيه اهي دلوقتي. حبيبي يا ايه كل الحياه. لا تملي ما. لا مش حاجة تانية. ولو حتى بعيد عني بقلب انساه انساه. يعني هو بيقول له تملي معاك في قلب انساه. مش عارف بالعقل برضه. يلا قلب. ماشي احتفل كأنك كأس العالم. لا طب جيب جون الأول. ممكن أكلك؟ تاكل؟ أيوه كل. طمني إنه كلب. عجبتك؟ حلو؟ ايه حلو؟ لا رجل واحده. ايوه والله. هات الشنطه دي. هات الشنطه. لا لا مش لازم. اهو 8 9 10. بس خلاص خلصت. اه بامان والله. مش عد وراك. عايزاك ما تخافش من اي حاجه مخوفاك. عايزك تكون مطمن اني انا معاك. انا وانت ايه انا وانت انا وانت مكملين.
ثانك يو يا جماعه. سقف يلا بس سقف، سيب اللي في ايدك تسقف، وانت كمان سقف.